اما كنتيليشارجيو l'application ديال Oriflame اولا كندخلوا لل site ديال Oriflame بحال كنتيليشارجيو التطبيق. مثلا غادي ندير ال code وال mot de passe ديالي اللي هو الرقم ديال العضوية، وال mot de passe كيف ما قلت لكم عبارة عن الرقم ديال البطاقة الوطنية اولا الرقم تاريخ معين عندكم عارفينه حافظينه، عندكم فيه واحد souvenir كيبقى دائما في العقل ديالكم. كنفتحوه كيعطينا هاد الواجهة هذه. الا بغينا نديرو واحد la commande، جوج حاجات: يا اما كنمشيو لل e-catalogue، هذه كتدينا direct لل catalogue، كيعطينا جميع الصفحات ديال الكتالوج، فيها 136 صفحة كيف ما كتشوفوا. كندوزو عن اليمين ولا على اليسار، او مثلا بغيت دابا انا مثلا واحد الماسكارا بحال هادي، غنختار الماسكارا اللي بغيتها. فين غنمشي؟ لهذاك الرمز ديال الباليزه اللي كاين فوق الماسكارا، هذا الرمز الصغيور، كتطلع ليا مباشرة بانها ضافت لسله المشتريات ديالي. مثلا بغيت مثلا واحد من هادو، مثلا غادي نكليكي هنا نيشان، غادي تطلع ليا في سله المشتريات ديالي. مثلا بغيت مثلا واحد الحاجة واحدة اخرى، مثلا انا حاطه في بالي واحد المجموعة من المجموعات مثلا، اولا واحد المنتوج، غنمشي لهذوك المربعات، غادي نطلع للصفحات بحال هكا، غادي يبان ليا المنتوجات، وانا غنعزل ونختار داكشي اللي بغيت باللي بالثمن اللي ناقص على الثمن ديال الكتالوج 23% على كل منتوج. مثلا بغيت هاد ال fond de teint، غنكليكي على الصورة ديالو غيطلع ليا، ها هي. غادي ندير هنا ونختار درجه ديال اللون ديال fond de teint اللي كيناسبني. مثلا انا غادي ندير هذا. donc هنا غنمشي لهذيك الايقونه ديال تحت او داك الرمز ديال الحقيبة اللي مكتوبة عليه 4، كتعني راه انا اختاريت 4 ديال المنتوجات من الكتالوج اللي بغيتهم يكونوا عندي في سله المشتريات ديالي. donc هما هادو المشتريات اللي انا اختاريت. مثلا بغيت واحد الحاجة واحدة اخرى، غادي نمشي للكتالوج ونشوف شنو اللي بغيت، ونشوف الكتالوج، نشوف الكود ديال المنتوج. مثلا انا غادي ندير 41، مثلا 41 0 14، ها هو غيطلع ليا هنايا. اساسا كيطلعوا ليا كاع les codes اللي كيبداو ب 41. بلاتي ها شوف، مثلا هما كاع المنتوجات اللي كيبداو ب 41، كتقدري انتي تختاري اللي بغيتي من المنتوجات اللي انت عينك فيها. donc انا غادي ندير هذا مثلا، ها هو طلع عندي في ال panier ديالي. donc هنا غادي نمشيو، اكتفيت انا دابا بال commande ديالي، غنمشيو ل vérifier، هذاك الاطار الاخضر اللي لتحت vérifier. شوفوا هنا عندنا شحال عندنا ديال ال total، عندنا 216 درهم، جابت 27 نقطة. donc غندير vérifier، غنشوفوا هنا شحال عندي الحق من العطور اللي كيكون عليها واحد ال promotion الا تقديت 200 درهم فما فوق. هنا حيت déjà انا كنت دايرة جوج ديال les commandes، عندي فيها 4 ديال العطور ديال Divine. مثلا انا بغيت نضيف Divine، غندير لها ajouter وغندير ajouter au panier. بغيت مثلا ناخذ هذه حتى هي، غندير ajouter، ونبقى ندير ajouter مثلا 2، ajouter 3، ajouter 4. هما عندي 4 ديال Divine، وندير لهم ajouter au panier. شوفوا لتحت شحال هنا عندي 667 درهم و93 نقطة. donc هنا عندي الحق باش انني نختار واحد العرض ديال، بما انني عضوة جديدة غنختار واحد العرض ديال البرنامج الترحيبي اللي غادي ناخذه فقط ب 49 نقطة فقط. اذا غندير ajouter مثلا لهاد العطر ديال Enigma. هنا غيطلع ليا العرض الزوين ديال ال sac اللي كاين في عيد المراه. غناخذ واحد ال sac من هاد جوج. اذا غناخذ هذا كمثال. donc شنو طلع ليا عاوتاني؟ طلع ليا بانني كملت 150 نقطه. déjà انا كيف ما قلت لكم راني دايزه دوزت la commande الاولى والثانيه، هذه هي الثالثه. donc 150 نقطه، عندي واحد العرض زوين. غناخذ واحد العطر ما بين جوج ديال العطور، يا اما Love Potion ديال النساء اولا eau de toilette Signature Men ديال الرجال. donc انا كنختار Love Potion. شحال طلعت ليا القضيه؟ 782 درهم اولا 800 درهم و112 نقطه. donc هنا غادي نديرو continuer، غادي نقلبوا على العنوان ديالنا بكل بساطة وغنزيدو هنايا كيعطينا باش نختاروا واحد المنتوج وما نخلصوش 29 درهم ديال الامانه. اي منتوج اختاريتيه غتاخديه بهذا الثمن اللي مكتوب لتحت. مثلا انا غناخذ هذا العطر هذا، ندير ليه ajouter بحال هكا، وغادي نمشي باش نختار الطريقة ديال الدفع، يا اما الدفع عند التسليم يا اما غادي نخلص la commande ديالي هي الاولى. انا نختار انني نخلص la commande ديالي هي الاولى في انتظار التحويل، يعني كنخلص عاد كيحولوا ليا la commande. كندير continuer، وهنا كيخصني باش ندير فقط finir، وغادي ناخذ la commande ديالي كاملة مكموله. وهذا هو الطريقة باش كندوزو une commande بال site او حتى في التطبيق ديال اوريفلام.